والله والديا هما القوة ديالي. نقدر نقول لك ماما الدراع اليمين وبابا الدراع اليسار، دونك هما القوة ديالي، هما كلشي. راه واخا ما عرفت شنو ندير على ودهم، راه ما نوفي حتى شي حاجة. كيف ما كنعرفوا اي واحد كيبان في السوشيال ميديا كيولوا عنده الاعداء النجاح كيف كنقولوا. يقدر اي واحد يدوي فيك، سواء كاينه الحاجه سواء ما كايناش. دونك الواحد عمره ما يشوف وراه، ديما يشوف قدامه، يشوف داكشي اللي باغي يوصل ليه. عمره ما يتصنت لهضره الناس، حيت الا سمعتي هضره الناس راه عمرك غادي توصل. دونك اي حاجه غتخليها وراك وغتكمل طريقك باش توصل وتنجح. ايمان العلوي، 24 سنه، ممثله المدينه الجديده. ربحت توب موراكو موديل 2020. هما صراحه ما كاين حتى شي صعوبات. اول حاجه فاش كنتقيدوا في الاكاديمي، يعني بزاف د الحوايج كنتعلموهم، الثقه في النفس، الثقه بان اي حلم قابل للتحقق. دونك ما كاين حتى شي صعوبات، يعني اي حاجه راه غادي توصل لها، الا بغيتها غادي توصل لها. الحمد لله دابا في ظرف 10 ايام وليت واجهه الاعلاني ديال منتجات طبيعيه. غنكون ان شاء الله في رمضان. عندي سيتكم في رمضان. دونك الحمد لله، يعني بزاف د المجالات كيتحلوا فاش كتربح، بزاف د المجالات كيتحلوا في وجهك. الرأي ديالي، شوف، هو فاش كدير هذا المجال يعني ما كتكونش محدد في حاجه وحده. يعني كتكون واجهه اعلاني ديال بزاف د لا كتكون كدير لي شوتينغ، يعني بزاف د الفرص كيتاحوا ليك، التمثيل، الغناء اللي عنده الصوت علاش لا، فهمتي. دونك مزيان. بزاف د الحوايج كيتقترحوا عليك راه مزيانين. هذا المجال فيه افاق زوينين، يعني بزاف د الحوايج فيه زوينين، واي واحد تحت ليه الفرصه علاش لا. انا ننصح البنات الا تحت لها الفرصه علاش لا. الوالدين ديالي وولاء تبارك الله عليه، حتى هو فاش كتمشي لاكاديمي راه كتكون عندك فكره كتولي فكره اخرى، ديما كتخرجي بواحد الفكره اللي ايجابيه، كيعطيك واحد الفكره ايجابيه على اي حاجه بغيتي ديرها في حياتك. كيف ما كنعرفوا اي واحد كيبان في السوشيال ميديا كيولوا عنده الاعداء النجاح كيف كنقولوا. يقدر اي واحد يدوي فيك، سواء كاينه الحاجه سواء ما كايناش. دونك الواحد عمره ما يشوف وراه، ديما يشوف قدامه، يشوف داكشي اللي باغي يوصل ليه. عمره ما يتصنت لهضره الناس، حيت الا سمعتي هضره الناس راه عمرك غادي توصل. دونك اي حاجه غتخليها وراك وغتكمل طريقك باش توصل وتنجح. نقدر نقول لك ماشي معاناه وماشي ظروف، بالعكس. كيف كنعرفوا حنا دوك الاطفال اللي متخلى عنهم، ديما كتلقى عنده واحد الفكره سلبيه. لا انا تخلوا عليا، ما غاديش نقرا، ما غاديش ندير. بالعكس، هذيك عمرك كنقولها وغادي ديما نعاود نقولها، عمرك تكون نقطه ضعف. بالعكس، هذيك هي تكون نقطه القوه ديالك، بدايه القوه ديالك، بدايه النجاح ديالك. باش الوالدين اللي تخلاو عليك، وما كنسميهمش انا والدين، حيت مهما صبروا 9 شهور حازينك في كرشك وجاو ما بين ليله ونهار تخلاو، دونك ما كنسميهمش والدين. عمر الواحد تكون هذه نقطه ضعفه، بالعكس يقرا ويوصل ويخدم، وهذيك ما يخليهاش انها كتاثر عليه، يخليها هي القوه ديالو. وبالعكس عادي، انا الحمد لله انا بخير وغادا في الطريق ديالي، وكنشكر الوالدين ديالي اللي هما القوه ديالي والمسانديني في اي حاجه. نبغي نقول لهم حتى شي حاجه، حيت ما يستاهلوش كاع نهضر عليهم، وما يستاهلوش نجبدهم. اللي نقدر نجبدهم هو اللي والديا اللي متبنيني، هما اللي نفتخر بهم انني نجبدهم وندوي عليهم، حيت هما اللي بالنسبه لي كلشي. والله شوف، والديا هما القوه ديالي. نقدر نقول لك ماما الدراع اليمين وبابا الدراع اليسار، دونك هما القوه ديالي، هما كلشي. راه واخا ما عرفت شنو ندير على ودهم، راه ما نوفي حتى شي حاجه. والديا بالنسبه ليا كلشي، وبلا بهم انا والو، لا شيء. بلا والديا راني لا شيء. ما كيشوف المشة فاش كتولد كتقرب لوليداتها، كتبغي تاكلهم، كتحميهم. دونك ما كاين حتى شي عذر، مهما هزتك 9 شهور الا وتهزك حياتها كامله. شحال من نقدروا نقولوا غلطات، نقدروا نقول بزاف د الحوايج، ولكن نتحمل الغلط ديالها، تحمل الغلط ديالها. راه كنشوفوا بزاف د النماذج، كنشوفوا مليوحين في لي بوبيل. شنو كان غيكون مصيري انا؟ حتى انا كون لقيتش والديا، راه انا كنت غنكون وحده من هذوك اللي مليوحين اللي في لي بوبيل، اللي كتلقاهم مساكن كلاوهم الكلاب وداكشي. دونك كانت عندي كنعقل 7 سنين، وجات عندي ماما وقالت لي غنقول لك واحد الحاجه، وخا نقولها لك انت، راه رغم ديالك راكي بنتي وغادي تبقاي بنتي، وما كنسمح حتى شي واحد ياخذك ليا.
قالت لي انا راني متبنياك وهادي وتقبلت الفكره، حيت بواحد الميساج اللي وصلاتها زوينه، وفي ذاك اللاج وصغيره وكتكبر معايا ديك القصه مزيان، تقبلتها. وكنشوف والديا كيفاش كيبغيوني، خوتي كيفاش كيبغوني، يعني ما عندناش داك الفرق في الدار، لا انت ما والدينكش غير مربينك وهادي. ونقدر نقول لك انا احسن معامله كيعاملوني والحاجه المخيره ديالي على خوتي. الناس اللي عاملين الوحيدين هما والديا، كنبغي نشكرهم، كنقول لهم كنبغيكم بزاف، وكنشكر اش واقع على الاستجواب ديالكم.